الساعات الأخيرة شهدت بداية ظهور عين الإعصار شاهين ودخول المركز الحالة المدارية إلى بحر عمان. وكانت هيئة الأرصاد العمانية قد أصدرت اليوم السبت تنبيها ثانيا حول آخر مستجدات الحالة المدارية شاهين، مشددة على ضرورة اتباع التعليمات الحكومية. وأكدت استمرار تدفق السحب التي تتخللها سحب ممطرة على أجزاء من سواحل بحر عمان، على أن تمتد تدريجيا لتشتمل المحافظات الشمالية للسلطنة. وطالبت بعدم ارتياد البحر والابتعاد عن المناطق المنخفضة المجاورة للسواحل، حيث أن بعض أجزاء من بحر عمان شهدت ارتفاعا في موج البحر تزامنا مع اقتراب الحالة المدارية. وبدأت ملامح وتأثيرات العاصفة المدارية شاهين تتضح على الأرض بعد هيجان البحر واشتداد الرياح وهطول الأمطار في بعض مناطق سلطنة عمان. نسأل الله السلامة، حفظ الله عمان وجميع الدول العربية. العاصفة المدارية شاهين تعمقت صباح اليوم وتحولت إلى مداري من الدرجة الأولى في منطقة شمال بحر العرب، حيث وصلت سرعة الرياح حول مركزه 120 ل 130 كيلومتر في الساعة. نسأل الله السلامة، حفظكم الله ورعاكم.